بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم إخوان الطلبة والطالبات. من بعد ما شفنا الكور ديال الترموديناميك وشفنا بعض التمارين وكذلك شفنا الريزومي، دابا جا الوقت باش نشوفو هاد ليكزام هذا اللي هو مهم في الصراحة، واخا ما فيهش كيستيون دو كور، ولكن فيه جوج ديال التمارين اللي مهمين بزاف. ومن بعد ان شاء الله غنديرو شي اكزام اخر اللي يكون فيه كيستيون دو كور. غنبداو ان شاء الله بهاد ليكزارسيس الاول. قلنا سوا ان سيستيم ايزولي، نقيدو هاد المعطيات اللي غيعطيونا. يعني عندنا واحد السيستيم ايزولي، قلنا لك عندنا واحد السيستيم ايزولي كيف ما شفنا في الريزومي وفي الكور، يعني ما كيديرش واحد الشونجمون تشالوغ مع الميليو اكستيريور، وكذلك شونجمون ديال لا ماتيغ، يعني ما كتكونش شونجمون ديال لا ماتيغ ديال الماده، وكذلك ديال الانرجي عندنا حنايا هنا على شكل لا شالوغ. نكملو لي دو كور سي 1 و سي 2، يعني عندنا جوج اجسام سي 1 و سي 2. ها الشكل عطونا لتحت نشوفو في الاخر. دو ماس ام 1 و ام 2، يعني الجسم الاول عنده لا ماس ديالو هي ام 1 والجسم الثاني عنده لا ماس ديالو هي ام 2. دو شالور سبيسيفيك سي 1 و سي 2، دو تمبيراتور انيسيال تي 1 و تي 2، يعني عندنا جوج الاجسام بحال هكا طونيه. عندنا هذا سي 1 وعندنا سي 2. عندنا هذا التمبيراتور ديالو تي 1، التمبيراتور انيسيال ديالو تي 1، وهذا التمبيراتور انيسيال ديالو تي 2. هذا لا ماس ديالو ام 1 وهذا لا ماس ديالو ام 2. وهاد السيستيم هذا ايزولي، يعني مكاينش لنا الشونجمون ديال لا شالور وديال لا ماتيغ مع الميليو اكستيريور، يعني ايزولي. نكملو. renfermé dans une enceinte un paroi adiabatique، يعني هو مسدود في واحد الباروا، عنده واحد لونسيان لا باروا ديالو ادياباتيك. قلنا ما كيديرش شونجمون شالور مع الميليو اكستيريور، يعني لا شالور اللي كتكون هنايا ما كديرش نوع ديال الشونج مع لا شالور اللي كاينه في الاكستيريور، يعني لي شونجمون شالور هنايا مع الميليو اكستيريور والميليو انتيريور ايكال ا زيرو. نكملو. ici Paris initialement entre eux par une croissant adiabatique، يعني هنايا سيباغينا في الاول initialement واحد العازل ادياباتيك، حتى هو مكيديرش شونجمون تشالوغ، يعني الشالوغ اللي كاين عندنا هنايا مكديرش لنا شونجمون تشالوغ مع اللي كاين هنايا. يعني نكملو. اون سيبريمون سيت كلوازون، يعني دابا غنحيدو هاد العازل هذا غنحيدو من هنايا. Et du coup échanger de la chaleur entre eux، يعني باش غنحيدو هاد العازل هذا غتكون عندنا واحد الشونجمون تشالوغ ما بين هاد لي دو كور هادو. نشوفو ليطا الاخرى لاش غادي نمشيو، غنمشيو من هاد ليطا هادي. ديما السيستيم ديالنا هو ايزولي، يعني الباروا ديالو ادياباتيك، هاد لي باروا هادو ادياباتيك. غادي نحيدو غير هذا اللي كاين لداخل، غيولي عندنا هنايا هذا هو الكور الاول، هذا الكور الثاني، هادي سي 2 وهذا سي 1. نكملو. شنو قال لنا؟ évoluant spontanément vers un état d'équilibre thermique à température تي او، يعني تي ديكيليبر، يعني فاش غادي نحيدو هاد العازل هذا غنوصلو هنا واحد التمبيراتور ديكيليبر، يعني هاد التمبيراتور اللي كاين هنا مع التمبيراتور اللي كاين هنا غيتخلطو بجوج تنوصلو واحد التمبيراتور في الاخر اللي هي تي او، سميناها température d'équilibre. Sur cette première question, Gaëna, établir l'expression de quantité de chaleur Q1 et Q2 échangées respectivement par les corps C1 et C2. يعني غنشوفو لا شالور اللي كتكون عندنا في هاد الكور ديال اللي كتشونجي لنا في هاد الكور C1 وكذلك في C2. برومييرمون هنا في الاول مكانش عندنا شونجمون شالور ما بيناتهم، حيت كان عندنا هاد الباروا هذا ادياباتيك، ولكن فاش حيدنا الباروا الادياباتيك كان شونجمون شالور ما بين هاد الكور هذا وهاد الكور هذا، ولكن ما كانش شونجمون شالور ما بين هاد الكور، ما بين هادشي اللي داخل هاد السيستيم ديالنا لداخل وما بين الاكستيريور، يعني شونجمون شالور ما بين الانتيريور والاكستيريور هنا ما كاينش، حيت كاين هاد الباروا عندنا ايزولي ادياباتيك ايزولون تيرميك. كملوا بغاونا كونتيتي ديال الشالور كي ان اللي كتساوي كيف ما شفنا في الكور وشفنا في التمارين، اللي كان عندنا لا ماس يساوي هو لا ماس فوا سي فوا دي دو تي. نديرو هادي ديرون تي، يعني عندنا لا ماس 1 و سي 1. انا بغينا كونتيتي الشالور غادي نديرو لانتيغرال هنايا، تولي عندنا كي ان كتساوي ام 1 سي 1 دو دي كونستونط، لانتيغرال ديال دي دو تي من التمبيراتور 1 حتى التمبيراتور ديكيليبر، من تي 1 حتى تي إكيليبر، اللي غتعطينا كونتيتي الشالور كي ان كتساوي هي ام سي ان ام ان عفوا سي ان. عندنا الانتيغرال ديال دي تي هي تي، يعني هاد الانتيغرال عطينا هو تي اونتر
تي ان اي تي دو اي تي اكيليبر. يعني هو يكون عندنا هو تي ديكيليبر موان تي ان، يكون عندنا تي فينال موان تي انيسيال، هي تي ديكيليبر موان تي ان. هادي هي كونتيتي الشالور الأولى. بالنسبة للكور الأول سي ان كاين عندنا شونجمون د شالور، كذلك السي دو غتكون فيه تا هو كيدير لنا شونجمون د شالور مع الكور الأول. تا هو نفس الطريقة غنخدمو بنفس الطريقة. خرج لنا كي دو كتساوي هي ام دو سي دو température d'équilibre هي تي فينال موان température initiale ديال هاد الكور هذا هي تي دو. هادي هي كونتيتي د شالور الثانية. نشوفو دابا دوزيام كيستيون اشنو مطلوب منا. قالوا لنا on déduire l'expression de la température T d'équilibre en fonction de la masse 1 و M2 و C1 و C2 و T1 و T2. يعني حنا غادي نخدمو هاد الكونديسيون عطاونا ايزولي، يعني هاد الباروا هذا ادياباتيك. عندنا السيستيم ديالنا ايزولي ولا ادياباتيك. شنو كيعني هادشي هذا؟ كيعني بلي كونتيتي د شالور توتال كتشونج لينا مع الميليو اكستيريور قلنا ايكال ا زيرو، يعني كي ان بلس كي دو ايكال زيرو. يكفينا نعوضو كل وحدة بالقيمة ديالها هما حسبناهم هنايا. عندنا كي ان هي ام ان سي ان تي ديكيليبر موان تي ان بلس ام دو سي دو تي ديكيليبر موان تي دو ايكال زيرو. نشرو هادشي هذا ونخرجو طومبيراتور ديكيليبر اون فونكسيون ديال هادشي لي بغاو هما. عندنا هنايا الى دينا هذا لهاد الطرف هذا غنضربو هذا في هذا وغندو هاد الطرف غيولي بلس، تولي عندنا هنايا M1 C1 fois T1 بلس كذلك غنضربو هذا في هذا وغندو لهاد الطرف هذا غيولي تا هو بلس، غيولي M2 C2 fois T2. هنا غيبقى عندنا هذا في هذا وهذا في هذا غادي نعملو بالتي ديكيليبر، غتبقى لينا تي ديكيليبر فقط على حساب غتخرجوه وغادي نقسمو على M1 C1 plus M2 C2. بقى divisé par M1 C1 plus M2 C2. وحنا جاوبنا على الكيستيون الثاني. Puis d'abord question 3 قالوا لنا établir l'expression de la variation d'entropie A قالوا لنا delta S1 de corps C1 en fonction ديال M1 C1 T1 et T d'équilibre. غنجاوبو عليها. Troisièmement A كيف ما شفنا في الكور في الريزومي la variation d'entropie كتساوي هي l'intégrale ديال quantité de chaleur على température من l'état initial من T1 حتى l'état final T d'équilibre اللي كتساوي هي l'intégrale. غنعوضو هادي بالقيمة ديالها اللي هي لا ماس M1 fois C1 fois T de T على T من l'état initial حتى l'état final من T1 حتى T équilibre اللي كتساوي هادو دي كونستون غنخرجوهم على l'intégrale M1 C1 l'intégrale من T1 حتى T d'équilibre ديال T de T على T والانتيغرال ديال T de T على T اللي هو الالين كيف ما كنعرفو جميع اللي غتساوي غيعطينا هي دلتا اس 1 كتساوي هي M1 فوا C1 فوا الالين ديال تي فينال اللي هي تي ديكيليبر على تي انيسيال اللي هي تي 1. كيفاش نطلبو منا تخوازيامون بي قالنا نفس السؤال نيت اللي دلتا اس 2 ديال الكور 2 en fonction M2 C2 T2 و T d'équilibre نفس الطريقة حتى هو غادي نحسبوه. غادي نلقاو حتى هو كيساوي دلتا اس 2 كتساوي هي M2 C2 الين ديال T d'équilibre على T2 T initial ديال ليطا 2 هي T2. دوز دابا quatrièmement قالولنا on déduire l'expression de la variation d'entropie du système isolé delta S en fonction M1 M2 C1 C2 T1 T2 et T d'équilibre. يعني la variation d'entropie ديال السيستيم كيف ما كنعرفو جميع هي لا سوم. عندنا دلتا اس توتال اولا دلتا اس موال دلتا اس كتساوي هي دلتا اس 1 بلس دلتا اس 2 اللي كتساوي خرج لينا دلتا اس هي هادي بلس هادي هي ام 1 سي 1 الين ديال تي ديكيليبر
على T1 plus M2 C2 T équilibre divisé par T2. Je vais au cinquième mot. Dans le cas où les deux courbes ont le même masse M et même chaleur spécifique C, établir l'expression de la température d'équilibre T2 afin un T d'équilibre en fonction de T1 et T2, montrer que delta S s'écrira sous la forme de delta S égale M fois C ln 1 plus epsilon. Donner alors le signe de epsilon et conclure. يعني قالوا لنا فهاد اللوكا هادي غيكون عندنا لا ماس نفس لا ماس وتكون عندنا كذلك نفس لا شالور سبيسيفيك ونخرجوا لا تمبيراتور تي او اون فونكسيون ديال تي 1 و تي 2 يعني خرجنا حنا في الاول تي او هي هادي غادي نعوضو فقط هاد لا ماس هادو اللي خرجت لينا هنايا ام 1 و ام 2 يخرجوا لينا هنايا غادي نعوضو كل وحده نعوضوهم عندنا نفس لا ماس وكذلك لي شالور سبيسيفيك عندنا نفس لا شالور سبيسيفيك ونخرجوا تي او ومن بعد غادي نخرجوا هاد دلتا اس اللي حسبناه هنايا في هاد كيستيون 4 نلقاو كيساوي هادي اللي عطاونا هنايا وفي الاخر نشوفوا لو سين يعني نشوفوا واش هذا بوزيتيف ولا نيجاتيف هاد ايبسيلون هادي ونعطوا الاستنتاج ديالنا. نجاوبوا على هاد الكيستيون 5 هذا. اول حاجه عندنا التمبيراتور حسبناها في الاول التمبيراتور تي ديكليبر لي هي هادي غتكون عندهم نفس لا ماس يعني اللي كان هنايا نفس لا ماس غتكون نعملوا هاد لا ماس هادي وكذلك كنعملوا بهاد السي هادي غتكون عندنا نفس السي نكتبوها في الاول كيف ما هي باش تبان لينا. عندنا تي ديكليبر كتساوي هي ام فوا سي فوا تي 1 بلس ام فوا سي فوا تي 2 ديفيزي بار ام سي بلس نكملوها مرات ثلاثة كارت نوار قلنا ام سي بلس ام سي. دابا غادي نعملو بهاد ام سي اللي كاين هنا عندنا لا ماس فوا لا شالور سبيسيفيك عامل دو تي 1 بلس تي 2 وهنا كذلك نجمعو هادو اللي عندنا دو فوا لا ماس فوا لا شالور سبيسيفيك. غتمشي هنا هادي بجوج مع هذا بقى هنا تي ديكليبر كتساوي هي تي 1 بلس تي 2 على 2. حنا جاوبنا على البارتي الاولى في الكيستيون 5. نشوف واش مطلوب لنا باقي. قالنا هاهي دابا قالنا مونطري دلتا اس. هاهي دلتا اس حسبناها هنايا هاهي هي هادي هي لا سوم ديال هاد الجوج هادو اللي لقينا. دابا غادي نمونطريوها بلي كتساوي هاد لو تيرم هاكا. قلنا دلتا اس نكتبوها كيما لقيناها قبيله كتساوي هي لا ماس فوا سي فوا الالين ديال تي ديكيليبر على تي 1 بلس لا ماس فوا سي فوا الين تي ديكيليبر على تي 2 اللي غتساوي هنا هي لا ماس فوا سي. غنعملو هاد لا ماس فوا سي عامل قلنا عندنا الين ديال ا بلس بي هي الين تاع ا فوا بي غتبقى هنا هي الين ا فوا بي اللي هي تي إكيليبر فوا تي ديكيليبر هي تي ديكيليبر او كاري divisé par T1 fois T2 T1 fois T2 اللي غتساوي لينا هي لا ماس فوا سي فوا الالين. الا عوضنا هاد تي ديكيليبر بهاد القيمه اللي لقينا هنايا غتبقى لينا هي T1 plus T2 T1 plus T2 au carré على 4 فوا T1 T2 2 au carré هي 4 فوا T1 فوا T2. ولا شفنا مزيان شنو طالبين منا خاص تكون الالين عدد ام سي هي عندنا وخاص تكون الالين ديال 1 بلس واحد لو تيرم. ولا شفنا هنا عندنا 4 تي 1 فوا تي 2 يعني خاص تكون عندنا واحد 4 تي 1 فوا تي 2 فوا شي حاجه اخرى باش يمشي لينا هذا مع هذا بقينا واحد بلس داكشي اللي بغينا. كنعرفو حنا بلي تي 1 بلس تي 2 او كاري يعني ا بلس بي او كاري كيساوي هو ا بلس بي عفوا ا موان بي هي تي 1 عندنا هنايا موان تي 2 تو كاري بلس 4 يعني 4 فوا ا فوا بي يعني 4 تي 1 فوا تي 2 يعني غادي نعوض هاد لو تيرم بهاد لو تيرم هذا هنايا تولي عندنا دلتا اس كتساوي هي ام فوا سي فوا الالين ديال عندنا هاد 4 تي 1 فوا تي 2 هنايا يعني تولي مقسوم على هذا تولي هي 1 بلس هاد تي 1 موان تي 2 تو كاري ديفيزي بار 4 تي 1 فوا تي 2 يعني إبسيلون ديالنا كتساوي هي هاد لو تيرم هذا هو تي 1
moins T2 divisé par 4 T1 fois T2. نكملو قالوا لنا دون لي سين ديال إبسيلون يكونكلور، يعني غادي نعطيو لو سين ديال هاد إبسيلون هادي، عندنا هادي كاينة هنا أو كاري نسيناها، عندنا تي ان موان تي دو عندنا شي حاجة أو كاري راه بوزيتيف، و تي ان بوزيتيف و تي دو بوزيتيف، يعني هاد إبسيلون كاملة راه بوزيتيف. يعني اشنو كنستنتجو بلي دلتا اس ديالنا كاملة بوزيتيف. إذا هاد إيفولوسيون ديال السيستيم ديالنا هو سبونطاني أولا إيريفيرسيبل.